عسلامة يسري. عسلامة. لاباس؟ لاباس. مرحبا بيك مرة أخرى. يعيشك. احنا اليوم باش نحكيو على تيك توك. على تيك توك. انت وليت TikToker. اي. معروف. معروف، معروف برشا. ضحى العريبي قالت انه خلصت 20 مليون في ساعة، انت قداش تدخل في تيك توك؟ أنا ندخل فيه 40 مليار نهار نهار، ندخل فيها 40 مليار. كل نهار 40 مليار. يتفرجوا فيا 25 ألف متفرج على ال live. 25000. اي. هذوما الكل يكبسوا لك معناها؟ اي، كبسوا، يبعثوا لي في الهدايا وكل شيء. عاد تقول تكديس. اي، يقول تكديس. تقصد بها تكديس؟ ما هي اسمها. كبسوا الفلوس. هكا القلوب يعملوا هكا قلوب تطلع. شنو رايك في عالم التيك توك؟ عالم باهي برشا، عالم تيك توك عالم باهي برشا. كيفاش باهي برشا؟ واحد يرتاح معناها، خدمة سهلة، لقيتها خدمة سهلة برشا. خدمة سهلة. اي. انت كيفاش تجذب الناس باش يبقوا يتبعوا فيك ويتفرجوا فيك؟ نحكي لهم نحكي الحقيقة، كي نبدا نحكي الحقيقة يبدو يتبعوا فيا برشا ناس. احكي لهم الحقيقة. اي. فما حكاية أنا تفرجت فيها وقت تبعتك على التيك توك، قلت ملوخية بالفيل. شنيا؟ ملوخية بالفيل. اي. معناها أنت قاعد تحكي لهم في الحقيقة الكل. اي، في الحقيقة الكل عملت ملوخية بالفيل. بنينة؟ اي، بنينة، وضيفت أربعة نمورة وواحدة قرن، ضيفتهم في الكوزين، اي. منين جبتهم؟ هم جو وحدهم، هبطوا من جبل مغيلة، ضيفتهم إيه. يعني هذاك علاش العباد يتفرجوا فيك؟ اي، ذاك علاش. يحسوك صادق برشا وتحكي في الحقيقة. اي، نحكي في الحقيقة أنا أصلا من ما قلتليش 40 مليار في النهار باش تعمل بيهم هذوما الكل؟ نخمل فيها ونمشي فواياجيت، نمشي روسيا، نمشي لألمانيا، تركيا، العالم الكل درت هنا. أكثر بلاد عجبتك؟ أكثر بلاد عجبتني ألمانيا. شنو فيها؟ احكي لي. آه. وعلاش عجبتك ألمانيا؟ باهية خاطر فيها معناها بواتات مضخمة، اي. زي شنو عجبك معناها؟ اي، وفيها حواسة، لقيت غادي قابلت شارع حبيب بورقيبة، قابلته في ألمانيا. شارع حبيب بورقيبة؟ اي. عندهم شارع زاده اسمه شارع حبيب بورقيبة. اي، عنده هذاك صنعتوني غادي، اي. معناها انت مشيت لالمانيا عملت شارع حبيب بورقيبة في المانيا. انا كنت نتوحش بلادي تونس، نمشي شارع حبيب بورقيبة في المانيا. اما خير شارعنا احنا هنا في تونس والا الشارع اللي عملته انت في المانيا؟ هذا خير. هذايا l'original، هذايا الصحيح. هي، هذا هو d'origine. شنو عملت زاده في المانيا؟ حوست وعملت واستدعيت سمارة وبلطي وهادي زعيم، اي. هزيتهم معاك هذوما؟ اي، هذا ما ركبتهم معي في الكرهبة متاعي هكا. شنو هي نوعية كرهبتك؟ سامحني، ما دامك 40 مليار. راني فيها صالة داخل فيها كل شيء، ليموزين ولا كان جاية طويلة برشا. تعرف تسوقها؟ اي، نعرف. تسوقها انت ولا عندك شوفور؟ شيفور، عامل شيفور، إي. قداش يخلص الشوفور؟ نخلص فيه، نعطي فيه 300 400 مليون، اي. بما انك انت تحوس وديما من بلاصة لبلاصه، اكيد راك تعرفت على بنات. اي، تعرفت على برشا بنات من باريس ومن تركيا ومن شو اسمها. انا عملت برشا صحبات، عملت برشا صحبات. إي، عملت برشا. قداش من واحد؟ 100، 140، 140 طفل. 140 طفله؟ اي. تنجم هكا تنظم وقتك وتحكي معاهم الكل؟ شنيا؟ باش تنجم تنظم وقتك وتحكي معاهم الكل؟ اي، كل ساعة نقابل واحد. ساعة؟ اي. وانت عندك 24 ساعة. هي نعديهم معاهم 24 ساعة. بيتا وهما 140 وحدة وكل وحدة ساعة، وانت عندك 24 ساعة في يدك. اي. في النهار معناها. اي. كيفاه؟ عادي، خاطر انا مستانس كيك. انت مستانسة كيف؟ عندي. توا هكا روحت لتونس، واللي في فرنسا واللي في المانيا كيفاش؟ يعني راجع غدوة، غدوة راجع لألمانيا. عندي لقاء مهم ورئيس ألمانيا. لقاء مهم مع رئيس المانيا، لو كان تعطينا شنو باش يصير فيه؟ أنا مش خاطر عندهم الاقتصاد طاح غادي في ألمانيا، مش نحسنوا الاقتصاد. انت باش تحسن اقتصاد المانيا؟ اي. هو عندنا زاد الاقتصاد في تونس زاد منهار. هي تونس، خلينا نحسن اقتصاد ألمانيا وبعد مش نرجع لتونس. ما تبدا ببلادك عاد. تو نبدا ببلادي الاول، اي. كيف ما تعرفت على برشا بنات من اوروبا اجنبيات، اكيد راك تعرفت على بنات من تونس. اي. شنو رايك؟ باهين برشا. خاصة على التيك توك عرفت برشا بنات. اي، أنا معناها كل بلاد مش نعرس بزوز. كيفاش؟ كل بلاد مش نجيب منها زوز بنات مش تقصد كل بلاد يعني حتى من برا ولا تقصد في كل ولاية؟ لا، كل بلاد كبيرة مش نعرس بزوز، خاطر عندي لهم قصر في القصرين. قصر؟ اي. وين القصر ذي في القصرين؟ قصر في شو اسمها في سبيبة، اي. كل واحدة باش تعطيها بيت؟ اي، كل واحدة مش نعطيها بيت. زعما تكون عادل؟ باش تعدل بيناتهم معناها؟ أو انت فت الأربعة. خلي لك كلمة الختام. كلمة الختام، نحب تحية لجماعة تونس كاملة، وتحية لجماعة تطاوين وبن قردين وسيدي بوزيد وسبلت ولاد عسكر هكا والقصرين وكل.